بسم الله الرحمن الرحيم، ومرحبا بالوداد البيضاوي المغربي في الجزائر، ورسالة إلى المسؤولين المغاربة. الوداد البيضاوي الخطرة هذه جاء على تونس وما جاش في طائرة خاصة من المغرب مباشرة إلى الجزائر. أنا السؤال اللي نطرحه للمسؤولين تاع الدولة المغربية، وراهي المبادئ تاعكم. أنا نعرف دولة ولا إنسان كيكون عنده مبدأ، المبدأ هذا يطبقوه في جميع الحالات. طبقتوا مبدأ في الشان وقلتوا باللي حنا الطائرة تاعنا تروح مباشرة، والمنتخب يروح مباشرة من المغرب إلى الجزائر عبر طائرة المغربية، وإلا ما نجيوش. سؤال مطروح، علاش ما طبقتوش على الوداد البيضاوي؟ يعني الجواب بكل بساطة أن مسؤولين الدولة المغربية ما عندهمش مبادئ، عندهم مصالح. إذن المواقف تاعهم تبدل، بما أنهم ما عندهمش مبادئ، إذن المواقف تاعهم تتبدل حسب المصلحة. ففي الشان المصلحة تاعهم كانت عندهم زوج مصالح. الأولى، المصلحة الأولى هو أن يبروا بعدم الحضور إلى الجزائر، لأنهم أصلا ما كانوش حابين يشاركوا في البطولة باش ما تنجحش البطولة في الجزائر. هذا الحل المصلحة الأولى. والمصلحة الثانية حابين يفسدوا على الجزائر باش يبينوا بلي الجزائر ما تقدرش تحتضن الكان، يعني نقص الملف تاعها في الكان يكون ضعيف، وباش يبينوا للرأي العام باللي الجزائر ما خلاتش دولة باش تجي تشارك في الشان. وسوف يكون نفس الشيء إذا كان الجزائر احتضنت الكان. راكم شفتوا؟ إذن كيما شفتوا ما كاينش مبادئ، وإنما كاين مواقف، تتبدل المواقف حسب المصلحة، وهذه ما تلقاهاش في الجزائر. الجزائر عندها مبادئ، هذه المبادئ فيها مصلحة ولا ما فيهاش مصلحة يبقى نفس المبدأ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.